تعالوا يا حلوين، تعالوا اشوفكم هاي القطعة اللي تجنن، متت اني عليها. قفطان تصميمه مغربي، بس باعوا لي النزاكه والاناقه، باعوا لي الشغل مالته كله تطريز يدوي. تجي بيه قطعه الفستان والحزام وقطعه البشت، تجي بيه عده الوان. عندنا هذا اللون الوردي، بس باعوا لي الجمال. وايضا عندنا اللون السمائي، هذا سماوي ولا تركوازي؟ وايضا عندنا اللون التركوازي، بس باعوا لي الشغل مالته، باعوا لي الجمال والنزاكه. وعندنا اللون الماروني، يجي وياه حزام وقطعه الفستان، باعوا لي الشغل مالته كله فخامة. وايضا عندنا اللون النيلي، باعوا لي النزاكه. وعندنا اللون البنفسجي والبيجي، باعوا لي النزاكه والجمال. قطعه كلش انيقه وفخمه، تجنن باللبس، بس باعوا لي الشغل مالتها، باعوا لي جمالية الشغل. قياساتها تكون من وزن 50 الى وزن 110.